واش البرابيرة، مرحبا بكم في فيديو جديد عند مول tondeuse. اليوم غنديرو تحسينة عادية شعر مغوفل. اول حاجة الاخوان تنديرو الثلاثة، تنخففو دوك الجناب بهاد الطريقة هادي كما تشوفو قدام. من بعد تنديرو باندا ديال سنتيم بال zéro، ماكينة كبيرة. صافي نحيدو الزغب التحتاني بماكينة صغيرة بهاد الطريقة هادي. نطراسيو التور بماكينة صغيرة. تنديرو جوج صغيرة وتنديرو الخطيف، تنديرو باندا ديال 2 سنتيم بهاد الطريقة هادي، تنفينيوها مزيان. من بعد ما كملنا بالجوج الصغيرة كنديرو 0.5 ماكينة وكنخطفو فوق الخط بهاد الطريقة هادي وكنحاول نمسحو مزيان الخطيف. الاخوان هنا فين تيخدم الخطيف. من بعد ما سالينا بال tondeuse تنهزو المقص effilé، من بعد تنديرو المقص عادي وتنحاولو نفينيو داك الخط. صافي، وهذه هي النتيجة النهائية. الاخوان ما تنساوش تكتبوا لنا الرأي ديالكم في التعليقات وديروا j'aime الفيديو وتبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم، وتهلاو حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.